الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مكبر. بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مكبر. بسم الله نصار ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا. بسم الله بسم الله نصار ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا. بسم الله بسم الله وأدام عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله وأدام عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله الله أكبر. أذن وكبر. الله أكبر. أذن وكبر. وقول يا رب النصر تكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله أذن وكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله. كيفية استخدام المثلث كمقياس علمي نرى به ما يسمى لواقح الرياح الغير مخلقة، نواة ما يحمل هذا الظل القائم على مثلث، وتجسد لنا من هذا الظل مقياس بمقياس ذرة آدمية قائمة على الإنسان. وفي أنفسكم آيات. نرى الإصبع 3 عقد. نرى أن المثلث هنا يشكل مقياس. ماذا يعني هذا المثلث كمقياس علمي كوني قائم على نسب علمية، قائمة على قانون من خلال النسبة والتناسب القائمة على مثلث نواة الذرة، ويشكل نظام مقلاد يؤدي إلى المنظومة، ومفتاح لسباع لا يعلمها إلا ما خلق العديد مما يسمى 8 أنعام أي البهائم، وزوجين القائم عليهم التدبر. يبقى عندما يكون لنا المثلث مقياس نرى من خلال الرؤية العلمية البصرية المجهرية والمتطورة القائمة على الميكروسكوب حتى نصل إلى ذروة العلم اللي تشكل لنا نواة ينهل منها الجميع، وتسمى هذه الذروة التكاثر أي نهر الكوثر. ستتكاثر نواة العشار القائمة على 8 أنعام، يليها زوجين الأب والأم أبونا آدم وأمنا حواء يساوي 3 زوجين آدم وجد لنا رحمة زوجين رحمة. نحن الرحمة القائمة على مثلث 60-70 فوق 70 بإيه؟ بالحيوان اللي هيبقى من نواة هذه العشار لا يعرض معانا، ولكن ربنا وجدوا لينا رحمة وصبر علينا رحمة، ما يسمى الحيوان، لأن الآخرة هي الحيوان. ولكن عندما يوصف معنى الحيوان لا يجسد حيوان مجسد، ولكن كل ما هو يسبح في فلاه الرحمن يشكل حيوان، لأنه يحمل، وكل حيوان له صفته الخاصة. يعني حيوان الماء يتكون من 7 سماوات و7 أراضين، ملخصهم ظل ذي 3 شعاب، أسود أراضين، أحمر شموس ومجرات،
أسود أبيض دخان السماء. في الأسفل نجد سبعة، أيضا سبع مكونة من نار السموم تشكل أسود 7 أراضين نار السموم، وكل أرض لها سمائها كما السبعة بتوعنا، ولكن دي تشكل النواة الكبرى اللي جه من 70 معمورات 10 أقطار، تضرب السبعة في 10 أقطار بين كل سماء والأخرى وبين كل أرض والأخرى، تلاقيها 70 بمقياس الذرة من 70 تجسد لنا بشكل تكور الشمس في السماء، تكون لنا مقياس الذرة المجهرية اللي هنعرض وندرك من خلالها بقانون الفلك، لأن ده كله فلك يسبح، بس هنطلع من هذا الفلك إلى أن يبقى فلك في فلك في فلك في فلك في فلك في فلك، فلك قائم يحيط دائرة مغلقة، فلك قائمة على 3. نار السموم 7، يليها ويسمى بهيم النار، وجسد فينا بشكل الحمية واللي تحمى على غلط وهكذا، وإذا أردت أن تعي توضأ. فمن هنا بنرى بالمقياس المثلث اللي يشكل لنا مقياس رباني، المقاييس الربانية الملائكية. فهنا بهيم النار مش هيشكل لك ده شكل بهيم، لأنه يشل وهيخلق منه بني آدم بعد أن تستوي وترتقي إلى أن نعلم بقانون المثلث وننفذ من خلاله بقانون العروج والدرك بالرؤية العلمية المجهرية بقانون الأحرف والأرقام. فبنجد أن المثلث يشكل لنا مقياس مجهري وبصري مجهري من خلال مجهر الميكروسكوب، وبالعين المجردة اللي هي العين العادية اللي بترى من خلالها في الأفق المبين، وإن كان أعمى فيعي أن يوجد هناك شمس ويوجد هناك قمر ويوجد هناك نجم ويوجد أرض، لأن كل من أتى من عند الله فيحمل كتابه اللي هو يشكل عمره وما بينهما وفاته، وإلى أن أتى وبين وفاته عمل، ويطوى هذا الكتاب وكما طوى الذين من قبل هؤم اقرأوا كتابي ما فعلت. إيه اللي فعلته يا عم؟ أنت فاهم حاجة؟ يقول لك لا، يقوم قايل لك المثلث يفهمك. إذا كنت في غفلة عن المثلث فلا تعي عن الديانات شيء. أول من هتاخد اليهود عدوك والمسيح عدوك والكافر عدوك، وكما نرى الآن، لأنك لا تعي الرحمة. وجدت في كل الديانات اليهودية فيهم من يسمع القرآن يبكي، ترى فيهم خير وأحبار. المسيحية كذلك. لما نحن اللي في غفلة؟ ليه؟ ليه؟ مع إن عندنا المثلث مفتاح: رقم 1 الثبات أمام الله، رقم 2 الركوع، رقم 3 السجود. ده مثلث مفتاح لدائرة مغلقة تسمى 5 صلوات.